تبدأ قصة فيلمنا النهاردة مع طفل اسمه طفل القرش، وبنعرف إن عنده خبرة كبيرة في عالم البحار لأنه كان في معظم الوقت مع أبوه في المختبر بتاعه. وبنعرف إن الأب سماه الاسم ده عشان كان بيحب أسماك القرش وكان بيأكلهم ومهتم بيهم. لكن في يوم من الأيام بتيجي عاصفة قوية جدا ودمرت كل حاجة قصادها، وكمان دمرت المختبر بتاعهم. بس قدر الأب وطفله إنهم ينقذوا نفسهم، لكن للأسف كان كل واحد فيهم في قارب لوحده، وراح كل واحد منهم في اتجاه مختلف. وفضل الطفل لوحده وهو كان خايف جدا، وفجأة بيوصل ليه القرش اللي كان بيديله أكل وهو صغير. وكان القرش ده اكبر واحد في مجموعه القروش، وبيقول لطفل القرش انه بلغ جميع القروش اللي في البحر ان مفيش حد يتعرض ليه او يضايقه، وان هو هيكون في امان جوه البحر. وفعلا بتاخد اسماك القرش الطفل للكهف بتاعهم، ومع مرور السنين والايام بيتربى الطفل مع الاسماك وبيتعلم السباحه، وكمان بيتعلم الغوص تحت الميه لاطول فتره ممكنه. وفضلوا يهتموا بيه لغايه لما اكتسب قوه تحت الميه. ومع مرور الايام بيطلع للطفل زعانف واسنان قويه زي اسماك القرش. وبعد مرور سنين طويله بنشوف طفل بنعرف ان اسمه ماكس، وكان قاعد بيصطاد في السمك، وفجاه بيطلع ليه طفل القرش من الميه، وماكس بدا يتعرف عليه. وكان طفل القرش بيقول لي انه دايما بيلف العالم وبيدور على ابوه، وحكى ليه على قصه العاصفه اللي فقد فيها ابوه، وقال له كمان ان هو مش عارف فين مكانه ومش عارف كمان يروح فين عشان يلاقيه. وهنا ماكس قرر انه ياخده معاه البيت. وكان في الوقت ده ابو ماكس وامه بيتخانقوا مع بعض، لكن رغم كل ده ماكس جاب حوض وحط فيه ميه لطفل القرش عشان يفضل عايش. وكان طفل القرش بيقول لي ان هو من كوكب درول، وقال لي كمان ان هو يقدر يجي عنده في اي وقت يحبه. في اللحظه دي بتظهر بنت، وبنعرف ان هي فتاه البركان، وهي كانت جايه لطفل القرش عشان تاخده معاها ويرجعوا على كوكب درول، لان كان في مشكله خطيره وان الكوكب بتاعهم في خطر وهم لازم يتحركوا دلوقتي عشان ينقذوه. وقبل ما يتحركوا طلبت البنت من ماكس ان يجي معاهم، لان ماكس عنده قوه خارقه ويقدر يساعدهم. بس ماكس بيرفض لان هو بيدرس في المدرسه ومش هيقدر يسيب مدرسته. وفعلا بيتحركوا هما الاثنين وبيسيبوا ماكس ويروحوا. وفي اليوم الثاني بنشوف ماكس في المدرسه وهو كان بيحكي لاصحابه عن طفل القرش، وكمان حكى ليهم عن فتاه البركان، وحكى ليهم كمان عن اللي عمله في اجازه الصيف. واول لما خلص كلامه اتفاجئ بكل الطلاب بيرموا الورق في وشه، لان ما كانش في حد مصدقه، وحتى مدرس الفصل ما كانش مصدقه. بس كان في طالبه معاهم في الفصل هي الوحيده اللي كانت مصدقه كلامه. وهنا بنشوف طالب وبنعرف ان اسمه لينوس، وكان دايما بيضايق ماكس وما كانش بيحبه وكان بيتنمر عليه على طول. واول لما رن جرس الفسحه بين الحصص طلب المدرس من ماكس ولينوس يفضلوا قاعدين وما يطلعوش من الفصل. وهنا المدرس بيكلم لينوس وبيقول له انه المفروض يخصم من درجاته بسبب المضايقات اللي بيسببها لماكس، وقال له ان لو مره تانية اتعرض لماكس هيخصم من درجاته. بعد كده المدرس بيتكلم مع ماكس وبيقول لي ان هو موجود في فصل كل اللي فيه اطفال ممتازين، وطلب منه يحاول يقرب منهم، ونصحه كمان انه يسيبه من القصص الخياليه بتاعته ويعيش معاهم في الواقع. واول لما طلع ماكس بره الفصل اتفاجئ بلينوس واصحابه، وفضلوا يضايقوا فيه وخدوا كمان منه الكتاب بتاعه اللي فيه القصص اللي بيكتبها. وهنا بيرجع ماكس لبيته وبنشوفه وهو نايم، وفجاه بيصحى على صوت غريب وشاف اثار اقدام لابطال خارقين مره تانية اللي راحوا بيته قبل كده. وفضل يمشي ورا اثار اقدامهم لغايه لما وصل للمطبخ ولاحظ ان في كوبايه حليب وبسكويت، وكانوا الابطال الخارقين بياكلوا فيهم. وهنا عرفهم من اسنانهم، ولاحظ كمان خيالهم، لكن هم كانوا قدروا يختفوا بسرعه. في اللحظه دي بيدخل ابو ماكس وامه المطبخ، وكانوا فاكرين ان في حرامي، بس اول لما شافوا ماكس عرفوا ان ده صوته. واول لما اطمنوا رجع ماكس لاوضته عشان ينام. في الوقت ده بنشوف ماكس بيحلم انه راكب مركبه فضائيه ورايح لكوكب الاطفال الخارقين. وفي اليوم التاني كانوا قاعدين بيفطروا، وهنا ابوه بيساله وبياخد رايه انه يصلح ليه الانسان الالي. فرد عليه ماكس وقال له ان الريبوت باظ وما ينفعش ان هو يتصلح تاني، لكن ابوه بيوعده انه هيصلحه ليه. وهنا بنشوف ماكس بيروح المدرسه مع مامته، لكن اول لما شافوه الاطفال استقبلوه ورموا عليه الورق لانهم كانوا بيقللوا منه. في اللحظه دي بيوصل الطالب لينوس للفصل، وطلب منه المدرس انه يرجع الكتاب اللي خده من ماكس. وفعلا رجعه ليه، لكن ماكس اكتشف ان لينوس خرب الكتاب بتاعه فتعصب جدا وكمان ضربه بيه. وفجاه بتضرب عاصفه كبيره المكان لدرجه ان شبابيك الفصل اتكسرت من قوتها. وهنا الكل بيتفاجئ بظهور طفل القرش وفتاه البركان، وكان كل الطلاب مبهورين بيهم. بعد كده بياخدوا ماكس معاهم وراحوا لكوكب درول، لان الكوكب بتاعهم بيمر بمرحله خطيره، وركبوا بسرعه سفينه فضائيه شبه سمكه القرش وطاروا بيها. واول لما وصلوا للكوكب بتاعهم بتكلم فتاه البركان ماكس وبتقول لي ان في واحد معاهم على الكوكب اسمه الكتريك، وهو شخص شرير ودايما بيحاول يدمر الكوكب. وبتقول لي كمان ان المكان بتاعه قريب منهم، وطلبت منه انه ينقذهم وينقذ الكوكب لان هو عنده قوه خارقه اقوى منهم. وفعلا بدات الرحله بتاعتهم، وركبوا كمان قطر عشان يوصلوا الكتريك الشرير. واول لما شافهم الكتريك شغل فيش الكهرباء عشان يتكهربوا، بس مجموعه الابطال الخارقين قدروا انهم يتصدوا ليهم. وهنا بنشوف طفل القرش وهو بيحاول كتير عشان يقتل الكتريك، وكمان كانت فتاه البركان بترميه بالنار، بس رغم قوتهم الكبيره الا انهم ما قدروش يسيطروا عليه. وهنا الكتريك استغل قوته والجنود بتوعه وفعل فيش الكهرباء عشان ترميهم في مقبره الاحلام. بعد كده بنشوف قائد الكتريك الشرير وبيقول لي ازاي يرمي الاطفال في المقبره، مع انه عارف ان ماكس عنده قوه يقدر من خلالها يحقق بيها اي حاجه من خلال احلامه. وقال له كمان انه ذكي وممكن يقتلهم بقوته الخارقه. وهنا القائد الشرير بيأمر الكتريك ان هو يرجعهم بسرعه، وفعلا الكتريك بيكسر كل فيش الكهرباء، وطلب من جنوده ان هم يطاردوا الابطال الخارقين ويرجعوهم ليه في اسرع وقت ممكن. وهنا بنشوف الابطال الخارقين وبتتكلم فتاه البركان مع ماكس وبتقول لي انه لازم يحلم ويخرجهم من المكان ده، ولازم يلاقي حل
لان عنده قدره خارقه يقدر من خلالها انه يخرجهم من هنا. في اللحظه دي ماكس بيشوف انسان آلي وبيقول لي الانسان الآلي انه لو عايز يحلم احلام تنقذه من المكان ده لازم يروح لكوكب البسكويت العملاق عشان يقدر يطلع وينقذ نفسه هو واصحابه الخارقين من خلال الحلم اللي هيتحقق. بعد كده بنشوف الروبوتات بتاخدهم عشان يركبوا القطر اللي هيوصلهم لكوكب البسكويت، واول لما وصلوا نزلوا على بسكويت عملاقه وهنا رجلهم بتتعص بالشوكولاته وبدا يدوقها فتى القرش وماكس وكانوا مبسوطين بطعمها جدا. لكن في اللحظه دي بياخدوا حاجه توصلهم وهي عباره عن بسكويته بتنقلهم بين البسكويتات والشوكولاته، وبعد وقت بسيط بيوصلوا المكان قدروا ان هم ينزلوا فيه وهو عباره عن بسكويته كبيره. واول لما وصلوا بينام ماكس في المكان ده عشان يقدر يحلم بحلم يخرجهم من المكان اللي رماهم فيه الكتريك. لكن للاسف ماكس بيحلم بفتاه البركان وكان حلم مزعج بالنسبه ليها، وهي ابتدت تتاثر بالحلم ده وبسرعه بتصحي ماكس بقوه النار اللي عندها وفوقته من الحلم ده عشان ما تتاثرش بيه اكتر من كده. وفجاه بيهجم الكتريك الشرير مع فيش الكهرباء بتوعه وحاولوا ان هم يقتلوا فتاه البركان، بس هي كانت اقوى منهم وقدرت تتصدى ليهم. في الوقت ده بنشوف ماكس المره دي بيحلم بقارب مصنوع من الموز، وفعلا ظهر ليهم القارب وركبوا فيه بسرعه عشان يهربوا من فيش الكهرباء اللي بتطاردهم، وقرروا ان هم يروحوا الملكه في كوكب التلج عشان تحميهم من الكتريك. لكن هم في نص الطريق قدر ان يوصل ليهم الكتريك وخدهم كمان للقائد بتاعه وبنعرف ان اسمه لينوس. بس اول لما ماكس شافه انصدم فيه لان لينوس هو الطالب اللي كان معاه في المدرسه وكان بيتنمر عليه دايما، وبنعرف ان لينوس كان معاه الكتاب الخاص بماكس وكان بيستخدمه عشان يتحكم فيه ضده. وهنا لينوس بيحبسهم جوه قفص وكان طفل القرش واضح عليه متعصب جدا وبدا كمان ياكل القفص من خلال اسنانه القويه، وفعلا بيقدروا يخرجوا من القفص ويطلعوا منه. وهنا ماكس بيروح للينوس عشان ياخد منه كتاب الاحلام بتاعه، وفي الاخر ماكس قدر انه يستخدم كل الاحلام الكويسه. بس كانت فتاه البركان عندها فضول تشوف الكتاب وتعرف اكتر عن قوتها، لكن اول لما مسكت الكتاب اتحرق في ايديها بسبب قوه النار اللي عندها. وبنشوف طفل القرش بيقول لهم انه مفاضلش الا ثواني بسيطه وكوكب الاحلام يتدمر، وقال لهم كمان انهم لازم يوصلوا لملكه كوكب التلج. وفعلا راحوا للملكه وماكس طلب منها تساعدهم، وبنعرف ان ملكه التلج هي بنت الكتريك وهي الطفله اللي كانت بتدعم ماكس في الفصل وتساعده. وهنا بتوافق الملكه انها تساعدهم وسلمته السلسله بتاعتها وطلبت منه ياخد باله منها لان لو السلسله حصل ليها حاجه المملكه كلها هتتدمر. وبياخدوا السلسله من الملكه وراحوا على الكتريك عشان يقتلوه، بس للاسف بيكتشفوا ان مفيش حد يقدر يقتل الكتريك بالسلسله الا الملكه نفسها. وهنا بيقدر الكتريك الشرير انه يدمر تلج ويقتل كل السمك اللي عايش تحتيه. وبنشوف طفل القرش بيقرر انه ينزل تحت البحر عشان يدمر الكتريك، بس الكتريك الجبان بعت ليه اسماك الكهرباء عشان تدمر طفل القرش، وللاسف طفل القرش بيتاثر بالكهرباء وبيقع في قاع البحر. بس قررت فتاة البركان انها تنقذ طفل القرش وبسرعه بتنزل في الميه وقدرت انها تسحبه لفوق. وبعد مرور وقت بسيط بتتاثر فتاة البركان وبتفقد جزء كبير من قوتها لان النار خمدت من عندها بسبب بروده الميه اللي نزلت فيها. واول لما فاق طفل القرش شاف فتاة البركان فقدت قوتها فخدها ورماها في البركان عشان تسترد قوتها مره تاني، وفعلا قدرت تطلع مره تاني وبتكون اقوى من الاول. وبنشوف ماكسي كمان اللي اكتسب قوه كبيره وبقى سريع جدا وفضل يتنقل بين الاماكن بسرعه كبيره. في اللحظه دي ماكسي بيروح للينوس عشان يحاربه، وكان كل واحد منهم عنده قوه خارقه خاصه بيه وكانت عباره عن شوكولاتات وحلويات وليله كبيره. وهنا كان طفل القرش بيهاجم بالاسماك على الكتريك الشرير وقدر ان هو يوقعه في وسط الميه. واول لما الاسماك شافت الكتريك بدات تاكل فيه وبكده يكون الكتريك انتهى. فقرر ماكس انه يتصالح مع لينوس وينهوا الخلاف اللي بينهم، وكمان اقترح عليه انهم يتحدوا مع بعض ويروحوا لكوكب الارض. وفعلا لينوس بيوافق على اقتراحه، لكن قبل ما يسلموا على بعض بيقع بيهم الجسر وكان لينوس خلاص هيقع، لكن بيقدر ماكس يلحقه ويقدر ينقذه بسرعته. في اللحظه دي بنشوف طفل القرش وفتاه البركان متجمعين في مكان واحد وكان ماكس ولينوس معاهم، بس اتفاجئوا لما شافوا الكتريك لسه عايش. وهنا بيقول ليهم الكتريك بما انهم اتجمعوا كلهم وبقوا اصدقاء ان هو قرر يرجع لكوكب الارض ويدمر كل احلام الاطفال. واول لما طلع على كوكب الارض اتحرك ماكس بسرعه كبيره وبيروح وراه عشان يمنعه، بس هنا بنشوف ماكس وهو نايم في الفصل وكان بيحلم وبيقرب ليه المدرس وبيحاول ينقذه من الاعصار اللي حصل. لكن فجاه بيوصل الكتريك الشرير عشان يدمر احلام الاطفال. وهنا المدرس وكل الاطفال بيشوفوا الكتريك وبسرعه كبيره بيروح ماكس لملكه التلج ورجع ليها السلسله بتاعتها وقال ليها انها الوحيده اللي هتقدر تستخدم قوتها ضد الكتريك، وده لانهم حاولوا يستخدموها لكن ما قدروش. وهنا ملكه التلج لبست السلسله وطلعت بره المدرسه واكتسبت قوه كبيره جدا وقدرت من خلالها تجمد الكتريك لغايه لما انتهى تماما. في اللحظه دي كل الاطفال بيفرحوا بالتلج اللي نزل عليهم وطلعوا كلهم يحتفلوا باللي حصل. ومن ساعتها وكل الاطفال صدقت ماكس واحلامه وبطلوا كمان يضايقوا فيه ويتنمروا عليه. اما طفل القرش رجع للمحيط وعاش وسط القروش وفضل يدور على ابوه في كل مكان. وبنشوف كمان فتاه البركان اللي عاشت في وسط البراكين وهي حققت حلمها وبقت ملكه البركان الناري. وكمان بنشوف ماكس اللي قدر يصلح الريبوت بتاعه وكان باين عليه انه مبسوط جدا. وبكده يكون ماكس وطفل القرش وفتاه البركان بعدوا عن بعض، لكن رغم كده بيقدروا يتجمعوا تاني عن طريق احلامهم، وهم كان عندهم اراده ان كلهم يتحدوا مع بعض عشان يحافظوا على كوكب الارض. وبكده يخلص فيلمنا النهارده.